السلام عليكم الخوت، ارفاديس جابت لكم كاع انواع ديال الكاميرات ديال الطاقة الشمسية اللي كتقلبوا عليها. كاين هذا الموديل اللي كيجيو معاه جوج ديال الواح الطاقة الشمسية وكيتميز بجوج عدسات، وحده كتبقى fixe وهذه كدور. كاين هذا الموديل الخطير اللي كيتميز بثلاثة العدسات، فيه ال zoom optique fois 10 اللي كيقرب لك الصورة بلا ما تفقد الجوده. وعندنا احسن موديل ديال الكاميرات في المغرب اللي كيتميز بالعدسه الخارقه، اللهم بارك، fois 36، كتزومي على 300 متر كتقرب لك الصورة بلا ما تفقد الجوده، وكتميز ب batterie كبير لي séparé كيشد لك اطول مده ممكنه، زائد اخر génération ديال الالواح ديال الطاقة الشمسيه، والكاميرا كتجي كاملة حديد. وكاين الموديل الناس اللي كيبغيو يحضيو ثلاثة الجوايه في دقه واحده، مثلا هذه تشد لك اليسار، وحده تشد لك اليمين، وهذه تشد لك القدام، وكاملين كتحكم فيهم غير من التليفون. وفيها هذا البوق مجهد اللي كيجري على اي واحد قدام الكاميرا. وفيها حتى الموديل اللي فيه العدسة ديال ال zoom fois 10. وهاد الموديلات كاملين بهاد الجودة غتلقاهم غير عند ارفاديس، وفيهم عام ديال ال garantie. ولا بغيتي اي موديل تواصل معنا على الرقم اللي كاين في الفيديو. جي عندنا المحل اللي كاين في الدار البيضاء البرنوسي في حي القدس.